سمير بني، ماذا تفعل؟ ومن أين يخرج هذا الصوت؟ ماذا أمي؟ هذا صوت فمي، فكما ترين فأنا أتناول طعامي. ولكن هذا لا يجوز بني، فمن آداب الطعام أن نأكل وفمنا مغلق، وأن لا يخرج صوت مضغنا للطعام، فهذا الصوت مزعج ويقزز كل من يأكل معك. يا إلهي، لم أكن أعلم. أمي، إذا سمحت أخبريني ما هي آداب الطعام؟ حسنا بني، هذا جيد. فأولا يجب علينا غسل أيدينا وفمنا قبل الأكل. ثانيا يجب علينا عند البدء بتناول الطعام أن نقول بسم الله الرحمن الرحيم، ثم نأكل بيدنا اليمنى، ومما يلينا أي على كل واحد أن يأكل من الجهة المقابلة له من الطبق، وخاصة لو كان هذا الطعام صنف واحد. وماذا أيضا أمي؟ هيا أخبريني. حسنا بني، هناك أيضا إذا كانت السفرة مفروشة على الأرض فمن السنة أن نجلس على رجلنا اليسرى وننصب اليمنى، أو نجلس على ركبنا وبطون أقدامنا كجلوسنا في الصلاة. ومنها إذا نسينا التسمية في أول الطعام فلنقل بسم الله أوله وآخره. وأخيرا عند الانتهاء من الطعام نقول الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. شكرا لك أمي، فمن اليوم سوف أتبع آداب الطعام وسننه وسألتزم بها إن شاء الله. وأنا فخورة بك كثيرا بني.